ها، حميت علي؟ لا عم، والله اريد اعرف شنو اذا. حبيبي، اذا اداة شرطية. يعني الشرطة صاروا زلم ونسوان؟ غيوث، ايش بيك جاي تحشش علي؟ لا عم، والله اريد اعرف. حبيبي شوف، اذا اداة يخلونها للفعل اللي راح يصير. يعني انا عادي اكسر تلفونك؟ ليش ولك؟ لا، يعني اذا. ها، اذا على اذا، لا هاي سهلة. زين، اذا اكسر لابتوبك؟ هاي ايش بيك اليوم؟ بعدين اذا كسرت اللابتوب مالتي غير اكسر راسك. او اذا كسرت اللابتوب اكسر راسي. اي صحيح، اذا كسرت اكسر راسك، صح والله. عمو. ها. زين، اذا حرقت البيت؟ الله اكبر، اليوم شكو؟ هاي اذا حرقت البيت. ها خوش، بس تدري انت اذا حرقت البيت احرقك وراه؟ عود اذا حرقت البيت احرقني وراه. عافيه، اعطيني الجنطه مالتي، خل اشوف موبايلي وين. اذا احتاجيتها اعطيك اياها. اعطيني اياها معود. دعوفها. اعطيني اياها حبيبي، ابدا اشوف موبايلي وين. مو اذا دورت بيها ما تلقى موبايلك، يعني انا كاسره. غيث، موبايلي وين؟ مو قلت لك اذا انت ما لقيته يعني انا كاسره. وانا ما لقيته. زين، انا كاسره. ولك ليش كاسره؟ ليش كاسره؟ قوم اكسر راسك هسه. لك شنو هالريحه من المطبخ جايه؟ اذا انت شميت الريحه يعني انا حرقت البيت. ولك وانا شميت الريحه؟ يعني انا حارق البيت. ولك ليش تحرقه؟ غيوثي، قوم من يمي، لان اذا ركبت براسي اسوي بيك جريمه ما حد مسويها بالعالم. اذا ركبت براسك.